السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد من سلسلة خبز الدار لموالين الدار. اليوم ان شاء الله غنحضروا مع بعضياتنا خبيزات هشين ورطبين كيف ما كتلاحظوا هنايا. غنحضروهم باللبن اللي هو عندنا حنا في المغرب هو الباتر ميلك او اللبن الرائب اللي كيكون حامض شوية، يعني ماشي الحليب أو الزبادي إنما اللبن. وصفة سهلة جدا بسيطة، أي واحد ممكن يحضرها ولذيذة بزاف، تعجب الدراري الصغار وأيضا الناس الكبار، خصوصا حنا دابا عارفين قرب الدخول المدرسي. فكنحتاجو فحال هاد الوصفات هادي ممكن نوجدوها واحد الكمية، نوجدو واحد الكمية ونحتفظوا بها في المجمد، ومنين نحتاجوها للصباح أو الكوتي نجبدوها ونسخنوها. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا وتجربوا هذه الوصفه هذه وتعجبكم. ونبداو بسم الله بالمقادير. ان شاء الله هذه الكميه ديال المقادير غتحضر لنا 10 ديال الحبات ديال الخبز من الحجم المتوسط. غادي نحتاجو 500 غرام من الدقيق الابيض، غنحتاجو 300 غرام او 300 مليلتر من اللبن، غادي نحتاجو 30 غرام ديال الزبده الحيوانيه، غنحتاجو ايضا واحد الكميه ديال الزبده اللي غندوبوها وندهنوا بها الخبز فيما بعد، تقريبا واحد 20 غرام. عندي هنايا 3 ديال المعالق ديال العسل، ممكن تستعملوا 3 ديال المعالق ديال السكر الا بغيتو. غنحتاجو ايضا 2 المعالق ديال الخميره الفوريه و2 معالق ديال الملح. نبداو ان شاء الله فواحد الزلافه اللي كتدخل الميكرو اوند، او ممكن تستعملوا كاسرونه الا بغيتو تسخنوا هاد الزبده هادي فوق البوطه. كنضيفوا 30 غرام ديال الزبده و3 ديال المعالق ديال العسل. الناس اللي غادي يستعملوا السكر بدل العسل ما كنضيفوهش دابا، حتى نضيفوا اللبن وعاد نزيدوا السكر مع الخميره. غنوضع هاد الزلافه هادي في الميكرو اوند الوقت اللي يرطب فيه هذاك العسل وتبدا تذوب الزبده. من بعد غادي نضيفوا اللبن اللي هو 300 مليلتر او 300 غرام، غنردوه للميكرو اوند حتى يدفى هذاك الحليب. غنضيفوا الخميره الفوريه اللي هي 2 معالق، غادي نحركوا هذا الخليط هذا حتى تبدا تذوب الخميره، ونحطوه جانبا تقريبا واحد 10 ديال الدقائق. فواحد الزلافه كبيره او القصعه، او ممكن طبعا تستعملوا العجانه. غنضيفوا 500 غرام ديال الدقيق الابيض، 2 معالق ديال الخميره، وواحد القبصه صغيره ديال البيكربونات الصودا او البيكين صودا. هاد الدور ديالها هي انها كتقلل من الحموضه ديال اللبن، ممكن تستغناو عليها الا مبغيتوش تستعملوها. هي واحد الكميه قليله بزاف كيف ما شفتوا هنايا. غنخلط هاد العناصر الجافة مع بعضها البعض، وغنعمل واحد الحفرة في الوسط. غنضيف الخليط ديال اللبن، الخميرة والعسل والزبدة، وغنبدا نحرك بشوية بشوية. نخلط الخليط ديال الزبدة واللبن والسكر والخميرة مع الدقيق بشوية بشوية. غنبدا نستعمل يدي طبعا، كيف ما قلت ممكن تستعملوا العجانة الا بغيتو. هنايا غنضيف واحد الملعقة ديال الماء دافي، لان بان لي هنايا بقى شويه ديال الدقيق ناشف. طبعا هنايا كتبقى على حسب نوعيات الدقيق، كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي ما كيشربش الماء بزاف. فكنبقاو نديو هاد العجينه ونجيبوها حتى كنحصلوا على واحد العجينه متماسكه. غنبداو ندلكو هاد العجينه هادي فوق سطح العمل. في الحقيقة أنا هذيك المعلقة ديال الماء ما كانش عليا نضيفها، لأن دابا العجينة ولات كتلصق بزاف. يعني الكمية 300 مليلتر ديال اللبن كافية أنها تجمع لنا هاد العجينة هادي. غنضيف حدايا واحد المعلقة صغيرة ديال الدقيق،
ونبدا كندلك وأنا كنرش الدقيق غير شوية ما نكتروش، أقل كمية من الدقيق، وغندلك العجينة تقريبا واحد 10 ديال الدقائق حتى نحصل على عجينة رطبة كيف ما كتلاحظوا هنايا ومطاطية. غنشكلها على شكل كرة ملساء. كيف ما كتلاحظوا استعملت كمية قليلة ديال الدقيق. غندهن هاد العجينة هادي بشوية ديال الزيت ماشي بزاف، غير باش ما تنشفش هاد العجينة هادي وتقصاح. وغندهن أيضا الزلافة بالزيت. غنغطيها بواحد الكيس بلاستيكي أو بلاستيك غذائي اللي كان عندكم، وغنغطيها بواحد المنديل ونحطها في مكان دافئ تخمر حتى يتضاعف الحجم ديالها تقريبا واحد الساعة. هنايا كيف ما كتلاحظوا ضاعف الحجم ديال العجين. غنحيدو البلاستيك الغذائي غير بشوية، غنخرجوا الهواء اللي كيكون تكون داخل العجين. غنوضع هاد العجينة هادي فوق سطح العمل. أسهل طريقة من أننا نحصلوا على قطع متساوية في الحجم هي أننا نقسموا العجينة على جوج، وكل نصف نقسموه على جوج ونبقاو هكذا حتى نحصلوا على الكرات بالحجم اللي بغينا. أنا من بعد ما قسمت هاد العجين هادي وزنت هاد القطع هادو حيت باغا نحصل على 10 ديال القطع، فوزنتهم كل قطعة فيها تقريبا 90 غرام، غير باش يجيوني هاد الخبيزات هادو فحال فحال يعني في الحجم. من بعد غنقوم بتشكيل هاد القطع هادي ديال العجين على شكل كرات ملساء، فكنقرص العجينة هكذا من الفوق. من بعد كنعمل يدي فحال إلا غنعمل واحد الكاس هكذا بيدي، وكنبقى ندي العجينة ونجيبها بحال اللي كنرسم واحد الدائرة فوق الطاولة بالعجينة حتى كنحصل على واحد الكرة ملساء، نحطها جانبا حتى ترتاح واحد 10 ديال الدقائق. من بعد ما شكلنا العجين كامل على شكل كرات، كناخدو كل قطعة كنطلقوها فوق سطح العمل على شكل مستطيل بيضاوي فحال هذا الشكل هذا. من بعد كنجمعوا الجوج ديال الأطراف وكنقرصوهم مع بعضياتهم. كنقلبوا العجينة وكنبقاو نديوها ونجيبوها باش نحصلوا على هذا الشكل هذا، ما كنضغطوش عليها بزاف. من بعد غادي نبسطها شويه بيدي حتى نحصل على هذا الشكل هذا، او ممكن تستعملوا المدلك. غنحطهم فوق واحد الصينيه اللي كتدخل للفران مغطيه بورق الطبخ. غندهنهم بالزبده مذوبه، من الأحسن أننا نستعملوا الزبدة الحيوانية، ممكن أيضا نستعملوا صفار البيض إلا بغيتو، أو بياض البيض، أو شوية ديال الحليب اللي بغيتو، كيبقى لكم نتوما الاختيار. غير هي الزبدة كتخلي هاد الخبيزات هادو يجيو رطبين بزاف، وأيضا كتعطيهم واحد المذاق لذيذ بزاف. غنغطي هاد الخبيزات هادو بالبلاستيك الغذائي وبواحد القطعة ديال القماش، وغنخليهم يخمروا تقريبا واحد نصف ساعة حتى يبانوا لي تنفخوا وتضاعف الحجم ديالهم. الخبيزات ديالنا صافي خمروا. غنحيد المنديل، وأيضا غنحيد طبعا الغطاء البلاستيكي. الفران أنا شعلته على درجة حرارة 200. أنا عندي الفران كيشعل من الفوق ومن التحت في نفس الوقت. الناس اللي عندهم الفران ديال الغاز يشعلوه من التحت حتى يطيب هادو الخبيزات هادو، عاد يشعلوا لهم من الفوق باش يتحمروا. كيف ما كتلاحظوا هنايا غنفلحهم فحال هاد الشكل هذا بواحد الموس يكون حاد، وغندخلهم للفران غياخدو تقريبا واحد 12 دقيقة. كنراقبوهم الا بانوا لنا تحمروا بزاف من الفوق وباقي ما طابوا من تحت، كنغطيوهم بواحد الورق ديال الالومنيوم حتى يطيبوا على خاطرهم ويتحمروا مزيان. بالنسبة للقطع الاخرى غنفلحها فحال هكذا في الوسط ونعمل نفس الطريقة ديال الطياب. من بعد ما كيخرجوا من الفران كيكون هذا هو الشكل ديالهم. كنخليهم يبردوا واحد 10 ديال الدقائق الا بغينا نقدموهم مباشرة، او ممكن نخليهم حتى يبردوا تماما وعاد نعملوهم في اكياس بلاستيكيه ونجمدوهم.
كيف ما كتلاحظوا كيجيو رطبين بزاف، والرائحة ديالهم ما نقولكمش واحد الرائحة رائعة، والطعم ديالهم زوين بزاف. كنتمنى فعلًا أنكم تجربوا هاد الوصفة هادي، كونوا متأكدين أنها غتعجب وليداتكم وغتعجب أيضًا العائلة ديالكم كاملة إن شاء الله. هاد الخبيزات هادو كنقدموهم مع الفطور أو مع الكوتي مع شوية ديال الكونفيتور أولا العسل. ما نحتاجوش أننا نقدمو الزبدة إلا دهناهم بالزبدة، لأنهم طبعًا كيجيو أصلًا منسمين بهاد الزبدة هادي. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه. كنقول لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.